الجريمه اللي حيرات عقول المغاربه. حياة اللي كتخدم في صالون تاع الماساج اللي لقاوها هي والسعودي جثث هامده وسط دارهم. كيفاش هاد البلان عاوتاني؟ وكيفاش حتى حياة خدمات ديك الخدمه؟ وكيفاش حتى تلاقات مع داك السعودي؟ شحال كيربحوا ديال الفلوس من داك الطريق؟ وشكون هو هاد خينا اللي غادي يصفيها ليهم بهداك الطريقه؟ هادشي كامل وكثر غادي تعرفوه في هاد الحلقه، وغادي تعرفوا داك الطريق فين كتوصل. حياة زادت في واحد العائله فقيره وسط مدينه فاس، وغادي تكون هي ال11 وسط خوتها. حتى هي امها واخا كانت تقنيه ما تولدش هادشي كامل. باها كان خدام طالب معاشو، يعني كيخدم بنهارو. امها كانت ربة بيت. حياة واحد النهار غادي تمشي عند باها وغادي تقول ليه انا راني بغيت نمشي نخدم في اكادير. باها وكيف كنعرفوا الاب المغربي قال ليها لا، ما غاديش تخرجي من الدار وتسكني في اكادير بوحدك. قالت ليه راني باغا نخدم. قال ليها باها راه فاس كبيره، وهي تقول ليه لا انا راني بغيت نخرج من هاد المدينه، وزيدون راه بصحه ولا بالخاطر غادي نمشي. قال ليها باها ملي وصلنا لهاد المواصل وليت كتحديني في امور بحال هادي، سيري بحالك، انا راني ماني باك ما انت بنتي. حياة ما بقاتش عجبها الحياة اللي موفر ليها الاب ديالها، ولا تهزاني في السما، وما بقاتش راضيه بخدمه باها اللي كبرها بها. راه لينا سيدي ما سمعتش كلمه باها وشدات الكار لمدينه اكادير. كانت عندها واحد صاحبتها سبقها لذاك المدينه هذيك اللي هي اكادير. طلقت ليها وداتها معها البيت اللي كاريه فيه ديك البنت، كاريه مع البنات. الغدا مشات توسطات ليها مع واحد الجيرون ديال واحد القهوه، ولات سيدي حياة سربايه ديال القهوه. حياة كانت عاطيه للعين والدياب كانوا كيدوروا بها، ولكن حياة كانت ثابته. وحتى لهنا راه كلشي مزيان. حياة كانت داخله سوق راسها، وكانت دايره في الخدمه ديالها. كان الله عسى تجمع شويه د الفلوس باش تصيفطهم لباها باش يرضى عليها، حيت كيف كتعرفوا جات الاكادير وخلات باها غضبان عليها. ولكن ديك الفلوس اللي كتشد يلاه كتعيش بيهم وتخلص بيهم الكرا، يلاه كتكافى غير مع الامور ديال الحياه. واحد النهار وهي خدامه كانت عندها العشيه مع ديك جويه الربعه تقريبا، واحد المراه وواحد الراجل جاو جلسوا في ديك القهوه اللي خدامه فيها حياة. جات تسر بيهم حياة، قالت لهم اشنو تشربوا. داك المراه خدات عصير والراجل اللي معاها خدا قهوه، وهي داك المراه تعيط على حياة. جات عندها حياة وهي تقول لها داك المراه بغيت نسولك اختي وما ديريهاش مني قلت الصواب. حياة قالت لها سولي. وهي تقول لها داك المراه واش انتي عجبك هاد الخدمه اللي خدامه انتي فيها دابا؟ جاوبتها حياة وقالت لها اش غادي نقول لك، 2000 درهم اللي كنشدها في الشهر يلا مكافيه بها مع الحياة والمشاكل ديالها. وهي تقول لها داك المراه واش عندك شوقيه ندوي معاك؟ حياة قالت لها راني خدامه دابا، ولكن مع 11 ديال الليل راني كنسالي. قالت لها داك المراه صافي مع 11 ديال الليل غادي تلقيني كنتسنى فيك. وداك الشيء اللي كان. حياة ملي سالات الخدمه ديالها مع 11 ديال الليل خرجت وهي تلقى داك المراه هي وداك الراجل كيتسناوها في الطوموبيل ديالهم. ركبات معاهم ومشاو وقفوا بها حتى البحر. ديك المراه وهي تقول لحياة اش بان لك اختي تخدمي معايا؟ حياة قالت لها فاش؟ قالت لي هذاك المراه انا عندي صالون ديال الماساج وراني غندير لك صالير الدوبل ديال الصالير اللي كتشديه. قالت لي اما الا كنت كتضحكي الكليان تقدري توصلي لصالير حتى 5000 درهم في الشهر. حياة ما كنتش عارفه المسار ديال الماساج شنو هو، ولكن الثمن عجبها. 4000 درهم وتقدر توصل حتى 5000 درهم، هذه قضيه مزيانه. حياة جاوبتها وقالت لي انا موافقه، يا غتدلكت ما يخالف. حياة ملي دخلت لديك الخدمه بان ليها خدمه اخرى وعالم اخر. حياة واخا خارجه من دارهم ما قبلتش في داك الشيء، ومشات عند مولات الصالون وقالت لي اسمحي لي الشريفه انا راني ماشي ديال هذا الشيء وخليني نرجع لخدمتي حسن ليا. وهي تقول لهم مولات الصالون صبري المسخوطه، راه في الاول غادي تجيك صعيبه ولكن مع الوقت راه تقدري توصلي حتى المليون في الشهر. كلات ليها عقلها وغراتها بالمزيان. وحياة حتى هي الفلوس فتحوا لها عينيها وقالت هذه هي الفرصه باش نبقى نصيفط الوالديه الفلوس. ولات خدامه في داك الصالون، وبحكم انها عاطيه العين ولات هي المطلوبه من بين البنات اللي خدامين معاها. العاقه دخلات والجيب عمر والكرش شبعات، واول باش بدات
كرات الدار ديالها ولات كاريه بوحدها. صافي ما بقاش راضيه عاوتاني بانها تبقى كاريه بيت مع البنات، ولات تلبس لك غير الماركات الواعرين، وتلبس تاكل لك غير الماكله الواعره، وتجلس لك غير في القهاوي الواعرين. وهنا فاش غتبدا الغيره والحسد في النفوس ديال صحاباتها، وحتى هي غادي تفك من كل شيء، وغادي تبقى عندها غير صاحبتها وحده. هاد صاحبتها سميتها حسنه، وهي اللي بقات معاها، وهي اللي كتجيب ليها الخبر ديال البنات اللي كانوا خدامين معاها، حيت صحاباتها ولاو قارينا فيها حسيفه، ولاو كيقلبوا لها باش يدخلوها في اقرب مشكل واسهل مشكل باش تجرع عليها الباترونه ديال الخدمه. ارى لينا سيدي واحد النهار ما بقاش كتجي حياه للصالون ديال الماساج. الباترونه ولات كتصوني عليها في التليفون، ولكن التليفون طافي. وبما انها محركه عليها الدعوه، قررت انها ما تكتفيش بهذا الشيء ودير استثناء وتمشي عندها للدار، ولكن كتدق عليها وما كيجاوب حتى شي حد، وكتصوني عليها ووالو. دبرت تقريبا شي سيمانه بحال هكاك. الدار فين كاريه حياه ولات كتخرج منها واحد الريحه اللي هي خايبه، خصوصا ان ساكنه هي في واحد العماره فيها الناس، وداك الناس ولاو كيتشكاو من الريحه اللي ولاو كيشموا. جمعوا داك الناس اللي ساكنين في ديك العماره ومشاو عند القايد ديال المنطقه، والمسؤول من يسمع الخبر فحال هكا ان الريحه خايبه وان السيده ما بقاتش كتبان اكثر من السيمانه هذه، اذا الخبر ما كتبشرش بالخير. علموا السلطات المعنيه ومشاو البوليس، ولقاو فعلا كاينه ريحه. تعلمت النيابه العامه وخداو لوطوريزاسيون باش تحل الباب ويدخلوا يشوفوا اش كاين. وملي غيدخلوا البوليس غيلقاو في المراح الجثه ديال الحياه مضروبه بموس. وماشي غير هذا الشيء، غيلقاو شخص اخر جثه هامده ومضروب بزاف ديال الضربات في كرشو، في عنقو، في راسو، المهم كله مخرق. وهنايا غادي يبدا يتطرح السؤال، شكون دار هذا الشيء وشكون مول هاد الفعله؟ غادي يلقاو لاكارت ديال الحياه، وهنا غادي يعرفوها ماشي بنت اكادير. والشخص الثاني كان خليجي والجنسيه ديالو سعوديه. وهنا البوليس غادي يعرفوا بطبيعه العلاقه اللي بيناتهم. ديك الساعه علموا الشرطه العلميه اللي التحقوا مباشره لأي المكان، وبداو بمعاينه مسرح الجريمه ورفع البصمات. الشرطه ولاو كيسولوا الجيران، كيقولوا لهم واش عمركم سمعتوا عليها شي حاجه او شفتوا عليها شي حاجه. ولكن الجيران والناس ديال الدرب ما كاينش اللي قال عليها شي حاجه ديال العيب ولا شاف عليها شي حاجه. كانت محتارمه راسها ومحتارمه الناس ديال الدرب، وديما كتدخل بوحدها. قرروا البوليس باش يمشيو يعلموا والديها. والغريب في الامر فاش قالوها لباها ما دار حتى شي ردة فعل، وما عطى الامر حتى شي اهتمام، ما بقات فيه ما والو. والبوليس جاتهم هاد القضيه غريبه، ولو انه يكون غير راجل ما، لو كان انه دار شي ردة فعل وهو يقول لهم الاولى والاخرى نقول لكم كان هذا هو المصير ديالها. وخرج وخلاهم. قضيه غريبه. رجعوا البوليس عند داك الباترونه ديال الصالون. فاش كانوا كيسولوها قالت لهم واحد المعلومه مفادها، ان حياة فاش كتكون خدامه ديما كيجي عندها واحد التري، وراني درت فيها. هاد المره الا عاود جا عندك راني غنجري عليك انت وياه. ومن تما ما بقاش جا. وما يسولوها البوليس شكون هذا، قالت لهم سولوا صاحبتها حسنه هي اللي غادي تقول لكم هاد خينا شكون هذا. استدعوا حسنه وقالوا ليها من امتى ما بقيتيش شفتي حياة؟ قالت لهم من نهار ما بقاتش كتجي للصالون. وهما يقولوا ليها شكون داك خينا اللي كان كيجي عندها؟ قالت لهم باللي كان كيعرفها، صديق مقرب ليها، كان كيبغيها وكان ديما مضارب معاها باش ما تبقاش خدامه في هاد الصالون ديال الماساج. مشاو البوليس استدعاوه وجابوه وما يسولوه السي رشيد شنو بينك وبين حياة؟ قال لهم والو، اللي بيني وبينها علاقه ديال الاخوه. قالوا ليه ولكن الشهود كيقولوا العكس. قال لهم هادشي اللي كاين، وهما يواجهوا مع حسنه واكدت العلاقه ديال بينه وبين حياة. ولكن ثبتوا الشهود اللي خدامين مع رشيد ان النهار اللي وقعت الجريمه كان هو خدام في خدمته. اذا شكون مول الفعله؟ هنا البوليس غادي يقرروا يعمقوا البحث حتى لواحد النهار هو يخرج التقرير ديال البصمات اللي كانوا في مسرح الجريمه. المفاد ديالو ان كان معهم شخص ثالث نهار وقعت الجريمه. اما المفاجاه هي اللي غادي تسمعوا دابا. الطرف الثالث هو صاحبتها سناء. ولكن علاش؟ اجي دابا نقول لكم كيفاش. السعودي في الاول كان مع حسنه، من بعد غادي تقلب عليها وغادي يولي مع حياة. حسنه ولات كتشوف السعودي كيفورني على حياة بالمزيان، ما عجبهاش الحال وقالت علاش يفوتني. داك النهار كانت معاهم وخلاتهم حتى سكروا وجابوا الكاو.
جبدات الموس اللي كانت مخباة عندها وبدات كتضرب فيهم. الحسد والغيرة خلاها تصفيها لصاحبتها ولداك السعودي ودبرت في سنين طويلة ديال الحبس. الغيرة صعيبة مع العلم أنها ما كانش عندها علاش تغير، بزوجهم كانوا غالطين وزادت غلط فوق غلط. الأخرى الله يرحمها وهي دابا راه كتسبيري. حلقة صراحة ما فيها ما يتسمع. الله يدير شي زاويد الخير والله يهدي الجميع. كنتم معنا في هذه الحلقة هذه، نشوفوا في حلقة أخرى إن شاء الله وفي جريمة واحدة أخرى إن شاء الله.